السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للفائزين الذين لا زالوا ينتظرون رسالة الموعد والمقابلة بترقب، وظهرت أرقامهم في النشرة ووجدوا تأخيرا للتوصل برسالة الموعد، فصبرا جميلا، ممكن أنه سوف تتوصلوا بها. المهم هو انتظار دوركم. ولكي تطمئنوا، تأخر رسالة الموعد والمقابلة مع طلوع أرقامكم في النشرة الشهرية التي تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية له أسبابه ومعيقاته، نذكرها ونسردها لكم لكي تطمئنوا عن المسار المتعلق بإتمام إجراءات التحصل على فيزا القرعة الأمريكية لسنة 2024. أولا لازم أن نضع في الحسبان بأنه الملفات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية، هنا نخص بالذكر دراسة استمارة الدعس، وهي تختلف من فائز إلى فائز آخر. وبالطبع هذه الاستمارة يرسلها كل فائز يعني ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، وبالطبع هذه الاستمارة تدرس من طرف مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية، لها وقت ومدة إرسال عند دراستها، وبالطبع الإرسال يرسل إلى السفارة الأمريكية لأجل بالطبع استقبال الشخص المعني بملفه. وهذا نجد فيه اختلاف ما بين الفائزين بالقرعة، والأرقام التي تعنيهم والتي طلعت في النشرة الشهرية كذلك تختلف، أي أن كل فائز منكم عندما يطلع رقمه في النشرة سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة بتاريخ، ولكن لا يمكن أن نحدد تاريخ محدد للتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ولكن الرقم الذي يتعلق بالفائز يؤشر ويبشر بأنه هذا الفائز سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ممكن عن قرب ممكن عن بعد. هذا لكي تطمئنوا. وللتأكيد وللتوضيح من جديد، من طلع رقمه في النشرة ممكن له أن يتوصل برسالة الموعد والمقابلة عن قرب، أي بعد طلوع الرقم بوقت ليس بالطويل. وهناك منكم من سوف يطلع رقمه في النشرة وسوف تتأخر عليه يعني رسالة الموعد والمقابلة رغم أن رقمه في النشرة، هذا للتأكيد. ورغم هذا الرسالة سوف تتوصل بها ولو أنها سوف تتأخر. وللتأكيد لا زالت أشهر مستقبلا طويلة إن شاء الله ممكن أن تتوصلوا فيها برسالة الموعد والمقابلة، وبالطبع فيها نشرات سوف تطلع بالنسبة للإخوة الذين لا زالت أرقامهم لم تطلع بعد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وكذلك هناك مسببات قد تعطل أو تؤخر بعض الشيء إرسال الموعد والمقابلات للمعنيين بالقرعة والذين طلعت أرقامهم في النشرة. هذا لا يمنع بأنه صاحب ملف القرعة سوف لن يتحصل على رسالة الموعد، بل هناك فقط بعض الوقت لأجل تلبية كل الملفات لدى السفارة الأمريكية لاستعراضها والاشتغال عليها لأجل استقبال الكل، سواء الفائزين بالقرعة الأمريكية يعطى لهم وقت خاص بهم لمقابلتهم، وهذا يأتي. وللتأكيد لا زال أمامكم أشهر لا زالت طويلة إلى أن نصل إلى اقتراب نهاية السنة المالية لسنة 2024 في الأشهر الأخيرة، أي شهر 9. إذن هنا لا زلنا في شهر 12 ولا زال الوقت أمامكم إن شاء الله للتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وهناك لا زالت نشرات سوف تنشر وتصدر شهريا للأرقام التي تتبع الأرقام التي صدرت من قبل في الأشهر السابقة، وإن شاء الله الخير قادم إلى كل من صدر رقمه في النشرة، وكذلك الإخوة الذين لا زالوا ينتظرون. ولا داعي للقلق، ونؤكد على الذين لا زالوا ينتظرون دورهم المتعلق بإتمام
الإجراءات لاستكمال حصولهم على فيزا لوتري 24. إن شاء الله خير، نتمنى لكم التوفيق في المستقبل القريب. وهناك عامل آخر لازم كذلك أخذه بعين الاعتبار، وهو ظروف اشتغال السفارات الأمريكية في كل بلد، وسبق أنه وضحنا هذا عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر عن العمل المنظم الذي تشتغل عليه كل السفارات الأمريكية لأجل استقبال المواعيد والمقابلات، سواء فيزا هجرة أو لغير الهجرة. وللتأكيد بالنسبة للعمل المنوط لكل سفارة أمريكية من طرف وزارة الخارجية الأمريكية لتنظيم وتدبير شؤون كل من هو لديه ملفه سواء مقدم للهجرة أو لغير الهجرة، لهذا نجد التنظيم والتدبير المحكم على كل الملفات التي تأتي معها ملفات القرعة الأمريكية. لهذا تلجأ السفارة الأمريكية إلى الاشتغال على تربية كل المتطلبات، أي كل الملفات المودعة لها رسميا لاستقبال صاحبها، سواء المقدمة لهم يعني المعاملات لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، مثلا كمعاملة لم الشمل العائلي إلى غير ذلك، أو الذين مقدمين فيزا لغير الهجرة بأنواعها خارج الولايات المتحدة أي بالسفارة الأمريكية، وأنواعها كذلك مختلفة. هذا للتوضيح فقط لأجل معرفة أن السفارة الأمريكية بالطبع هي تشتغل على ملفات متعددة، وهناك تدبير أمور، وهناك تنظيم للمواعيد والمقابلات بدون خلط أوراق من طرف السفارة الأمريكية لأجل استقبال يعني صاحب الملفات بشكل منظم بدون مشاكل، بدون يعني تأخير أو تعطيل، والذي يتعلق بكل شخص معني بملفه. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتأكيد رغم أن هناك مسببات تعطل أو تؤخر بعض الشيء إرسال المواعيد والمقابلات للمعنيين بالقرعة الأمريكية، هذا لا يمنع بأنه صاحب ملف القرعة أو الفائز سوف لن يتحصل على الموعد والمقابلة، بل هناك فقط بعض الوقت لأجل تربية كل الملفات لدى السفارة الأمريكية لاستعراضها والاشتغال عليها لأجل استقبال الكل، سواء فائزين بالقرعة يعطى لهم وقت خاص بهم، وهذا يأتي مزامنة مع إعطاء وقت الذين لديهم فيزا بشكل آخر. كذلك نجد مواعيدهم هي تأتي مزامنة مع استقبال ملفات المتعلقة بالفائزين بالقرعة، وهذا الأمر كذلك يستدعي من الفائز أن يأخذه بعين الاعتبار ويصبر إلى أن يتوصل برسالة الموعد، لأنه الطلب سوف يلبى رغم التأخير سواء عن قرب أو بعد. هنا نؤكد على التوصل برسالة الموعد والمقابلة، لأنه يجب أن تضعوا في الحسبان بأن السفارة الأمريكية لا تشتغل فقط على استقبال ملفات فائزو القرعة، بل هناك ملفات أخرى. هذا للتذكير وللتأكيد لكي تطمئنوا، ويجب انتظار دوركم لأنه سوف تلحقون بالموعد والمقابلة، رغم أن هناك تأخير فيما يتعلق برسالة الموعد والمقابلة التي تخصكم أنتم كفائزون ومعنيين بالموعد والمقابلة التي تخص فوزكم بالديفي 24. بعدما وضحنا لكم المسببات التي ممكن أنها تؤخر علينا رسالة الموعد والمقابلة، عليكم أن تطمئنوا وتتأكدوا بأنكم إن شاء الله خير ممكن أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد، ونسطر عليها لكي تطمئنوا. والمسببات وضحناها لكم قبل قليل. وهناك تساؤل قد يطرح، وهذا التساؤل: هل ممكن للرسالة أن تتعطل وتتأخر كثيرا؟ نجيب بنعم، ممكن أنها تصل إلى 3 أشهر بعد طلوع الرقم في النشرة، وهذا لا يستدعي منكم القلق في حالة أنه الأشهر لا زالت يعني أمامنا طويلة، فإن شاء الله خير. رغم أنه سوف تتأخر عليكم رسالة الموعد والمقابلة، هنا ممكن أنكم سوف تتوصلوا بها رغم أنه مرت على يعني طلوع الرقم 3 أشهر. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. أما في حالة أنكم وجدتم بأن رسالة الموعد والمقابلة قد تأخرت عليكم أشهر كثيرة، هنا يستدعي من الفائز المعني بملفه أن يرسل استفسار إلى مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية
بأن الرقم أي مفاد هذا الاستفسار الذي سوف نكتبه كاستفسار إلى كيسيسي، بأن الرقم الخاص بي قد طلع في النشرة وقد تأخرت علي رسالة الموعد والمقابلة. هنا بالنسبة للمركز كيسيسي سوف يأخذ رسالتكم بعين الاعتبار، ممكن أنه سوف يجيبكم على الفور لأجل توضيح مكان من الخطأ، ممكن أن يحدد لكم الموعد والمقابلة قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة. هذا الإجراء الاستباقي نشتغل عليه في حالة أن هناك تأخير طويل ونسطر عليه بعد أشهر، وممكن إرسال استفسار إلى كيسيسي ليس بعد أسابيع قليلة بل بعد أشهر طويلة في حالة أنه رسالة الموعد والمقابلة تأخرت علينا. هذا للتأكيد، أتمنى أن تتفهموا هذه النقطة بالطبع. ولأجل تتبع هل توصلتم برسالة الموعد والمقابلة بنعم أم لا، بالطبع هذا تساؤل ممكن أنه يطرح من طرف فائزين. هنا سوف نجيب عند طلوع الرقم في النشرة. يجب عليكم الاشتغال على الدخول إلى الموقع الذي وجدتم فيه في أول وهلة نتيجة الفوز، لأنه رسالة الموعد والمقابلة لا نتوصل بها عبر الإيميل الخاص بنا، بل نتوصل بها عبر الموقع الذي وجدنا فيه في أول وهلة نتيجة الفوز، لأنه ممكن إيجاد رسالة الموعد مكان نتيجة الفوز السابق. هذا كإجراء استباقي الذي يجب الاشتغال عليه في حالة طلوع الرقم في النشرة بعد أيام قليلة من طلوع رقمكم في النشرة الشهرية. هذا للتأكيد، ونتمنى لكم مسيرة موفقة في إتمام إجراءات الحصول على فيزا DV24، وبالله التوفيق. إذن إخواني وأخواتي الفائزين بالDV 24 اطمئنوا، القرعة الأمريكية لسنة 2024 لا خوف عليها، ووضحنا لكم نقاط مهمة عن مسببات تأخر رسالة الموعد والمقابلة التي تخصكم. وفي حالة أنه لديكم يعني أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.